بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, معكم Madame Sello Hassiba de l'école supérieure de gestion et d'économie numérique du pôle universitaire de Qlira. Donc c'est une des vidéos du module comptabilité des sociétés ou le chapitre modification du capital. Donc là quand on parle de la vidéo, je vais une dernière application car la troisième modalité d'augmentation de capital, il y a l'augmentation par apport en numéraire. ولكن هاد l'application عندها خاصية انه la partie augmentée mais elle va pas être libérée intégralement. C'est-à-dire la partie تاع الكابيتال اللي راح نزيدوها les actionnaires جدد ils vont pas libérer toute cette partie وإنما le minimum légal تاعها. Bon, donc نشوفوا كيفاش راح تكون هاد la libération, qu'est-ce qu'ils vont libérer, qu'est-ce qui va être mis le capital non appelé. On va voir هاد لي كا كامل بلونجسترمون كونطابل تاعو في هاد لابليكاسيون. الوغ هاد لابليكاسيون تهضر على لا سوسيتي خبر اس بي عندها ان كابيتال سوسيال تاع 9000 كاديا ريبارتي ان 5000 اكسيون بقيمه اسميه تاع 1800 دينار. ما تخلصش كاين لي اون كاديا كاين لي اون دينار. دونك هذه 9000 كاديا مثلا 9 مليون هذا 5000 اكسيون وهنا 1800 دينار. Suite à une assemblée générale extraordinaire, il a été décidé à l'unanimité d'augmenter le capital de 6 millions de dinars. Donc le capital, قررنا أننا نرفعوه ب 6 000 كادية بإصدار 2000 أكسيون جديدة 2000 نوفيل أكسيون. دونك كان عندي 5000 أكسيون راح نصدر 2000 أكسيون. ولكن هنا راكم تلاحظوا أنه ملاحظة فقط أنه لو كابيتال هذا القيمة الرفع منه هو 6000 كادية. عدد اسهم 2000 اكسيون. معناها قيمه الاصدار هنا لا فالور دي لو بري ديميسيون شحال راح يكون طلبه. دونك راح يكون 6000 كادية على 2000 اكسيون. معناها لاكسيون الوحده القيمه تاع الاصدار تاعها لو بري ديميسيون تاع اون اكسيون شحال راح يكون قسمه تاع 6000 كادية على 2000 اكسيون. دونك راح يكون 3 كادية. اوكي 3 كادية لي 3000. دونك راكم تلاحظوا ان القيمه الاسميه تاع السهم كانت 1800 دينار راح تولي 3000 دينار. ولكن قال لك هاد لي زاكسيون جدد لي 2000 اكسيون جدد ils vont être libérés du minimum légal معناتها 25% فقط منهم. بون افون لوغمونطاسيون عطاك ملاحظه انه لي ريزيرف كانوا 3200 كادية. بون هاد لوغمونطاسيون elle a été prise en charge par le notaire. هو اللي تلقى لي فون اون دات دو 6 juillet خلاص تلقى كاع لي فون يديرهم من الكونت تاع لا سوسيتي لو 6 juillet 2012. قال لك لي زوموار تاعو 24000 لي تاكس دونجسترمون 16000. صح المطلوب منك انك tu enregistres l'opération d'augmentation داخل لي ليفر دو لا سوسيتي الخبر وتحسب لنا لا فالور انترانسيك دو لاكسيون avant et après l'augmentation. يلا بسم الله l'enregistrement comptable. Alors l'enregistrement comptable qui تكون une libération partielle ولا شفيتو نتعاملوا بالكونت 109. دونك هنا نديروا لا بارتي ابلي ولا بارتي كي ني با ابلي نحطوها في الكونت 109. داكوغ بما يقابلها هنا لا بارتي كي ني با ابلي نحطوها في الكونت ما يقابلها بالكونت 10 11 كابيتال نون ابلي. ولا بارتي ابلي هنا في لو كا هذيا في لو كا تاع اوغمونطاسيون دو كابيتال وعندنا اون بريم ديميسيون بيان سور باسكو كنت قلت لكم انه لا فالور ديميسيون كانت 3000 دينار و لا فالور اونيتير هي 1800. دونك كاينه فيها اون بريم ديميسيون. دونك الفرق هذاك راح نحطوه في لا بريم ديميسيون. معناه لا بارتي كي ني با ابلي طلبه نحط لو 109 هنا نحطها ما يقابلها بلو كونت 10 11. داكور. ولا بارتي كي ابلي راح نوزعها اونتر لو كونت 10 12 ولو كونت 103 اللي هي بريم ديميسيون. ماتنون دوك لي كيفاش واش تحط في هاد لا بارتي ابلي واش تحط في لا بارتي نون ابلي. دونك نبدا في لا بارتي نون ابلي كي لا بلو سامبل لو كونت 109. واش نحط فيه هنايا راكم تشوفوا حطيت 2700. واش درت في 2700 هنا طلبه خديت القيمه الاسميه خديت 75% من القيمه الاسميه نتاع 2000 اكسيون. راكم تلاحظوا وين كاين 2 زيطوال هادو. دونك واش درت حكمت 2000 اكسيون فوا لا فالور نومينال ديالهم فوا 75%. هذه ني با ابلي. دونك نحطها كيما هنا ما يقابلها في لو كونت 10 11. maintenant واش راح نحط هنايا في لو كونت 45 6
En fait, en réalité, on peut هي ممكن جدا نستعملوا un compte. Mais هنا bon معليش باش ما نديرها لكش خليت لك في هذا لو كونت برينسيبال 456 associé capital appelé non libéré. Donc طلبة كنت تسألوا 3 مليون 300 هذا منين جا؟ الوغ شوفوا منين جا فيه. سي سامبل من طلع يكون عندك هكذا اغمونطاسيون ديك ليبراسيون بارسيال تحط فيها واش بقى من 100%، معناتها تحط 25% نتاع لا بارتي تاع لا فالور نومينال تاع 2000 اكسيون، هاي لك 25% فوا 1800 فوا 2000 اكسيون بلس توت لا بريم ديميسيون. لا بريم ديميسيون تاع كاع لي زاكسيون تاع 2000 اكسيون. كنت تشوفوا تاع 2000 اكسيون هنا نحط لا بريم ديميسيون اللي هي 3000 موان 1800 نتاع 2000 اكسيون. هذا كامل راح يمد لي 3 مليون 300. اوكي دونك في هذه الجهه هنا في لو كونت 10-12 واش ندير؟ نحط جوست لا بارتي هذه اللي هي 25% من لا فالور نومينال. في الكابيتال في لو كونت هذا 10-12 يدخل فيها واش؟ جوست لا بارتي لا فالور نومينال، ولا الزياده هذيك تتحط في لا بريم ديميسيون. هاي لك فينالمون تشوفوا ديك لا بريم ديميسيون كبيره بدات على هنا شحال هاد الواحد جوج ثلاثة. اوكي دونك هنا عندي 2 مليون 400 مليون سي اون بريم ديميسيون، و 900 ميل غير واش دخل في الكابيتال ابلي نون فيرس. دونك فوالا بور هادي سي ان فيت هادي لا بروميس دابور، هكذا نسجلوا لا بروميس دابور. ومن بعد لو ريست راكم موالفين في الحقيقه ماهيش حاجه جديده. دونك عندك اون فوا لي زاسوسيي يحطوا لي فون عندهم عند لو نوتار، دونك ينشا عندنا حق عند لو نوتار لو كونت 467 اوتر كونت ديبيتور نوتار، ونسولدي به لو كونت هذايا الحق اللي كان عندي تجاه لي زاسوسيي 456. دونك 3 مليون 300 بيان سور قلنا راح نحطوا 3 مليون 300. ومن بعد هذا لو نوتار يفا ديبوزي لي فون في لا بانك، دونك نسولدي لو كونت 467. وهنا جو في فير اون بتيت مانيبيولاسيون لي اون برينسيپ يكونوا كاينه اون انديكاسيون في لي رونسي، باسكو انا واش راح ندير طلبه راح نسولدي لو كونت 112 ونسولدي ثاني لو كونت تاع بريم ديميسيون داخل واش؟ داخل لو كونت كابيتال ابلي فيرسي. معناها راح ندخل لا بريم ديميسيون راح ندخلها داخل كابيتال. هي نورمالمون تكون اون انديكاسيون في ليكزارسيس ما نديرهاش من راسي، داكور اون برينسيپ يكون فيها. دونك هنا باش تدخل لا بريم ديميسيون داخل الكابيتال لازم تكون اون انديكاسيون، سي اون ديسيزيون اللي لو كونطابل ما ياخذهاش وحده. اوكي دونك سولديت لو كونت 10-12 ولا كونت بريم ديميسيون داخل واش؟ داخل لو كابيتال ابلي فيرسي. وبعد سولديت لو كونت 10-13 باش لو كونت 101 كابيتال لي. وبيان سور جو دوا ريغلي لي زونورير ou le taxe de la banque 622 ou le compte 6541 taxe d'enregistrement. عادي هذه الامور انا متأكد بها. دركا نحسبوا لك لا فالور انترينسيك دو لاكسيون افون اي ابري اوغمونطاسيون. هنا كاين واحد الحاله الخاصه هنا طلبه اللي هي درك شوف الوغ كي نحسب لا فالور انترينسيك افون اوغمونطاسيون. كيفاش نحسب لا فالور انترينسيك؟ قلنا سي الكابيتال بلس لي ريزيرف على لو نومبر داكسيون. اوكي جافي 9 مليون دو كابيتال سوسيال و 3 مليون 200 ريزيرف، نقسموا لا 5000 actions. Donc ça me fait une valeur intrinsèque de 2440. Ça. On a augmenté le capital. Donc نحسب la valeur intrinsèque جديدة. La nouvelle valeur intrinsèque c'est le capital social. القديم plus les réserves plus واش. Attention هنا ندير l'augmentation au prix d'émission. معناه واش تخلي في الكابيتال باللو prix d'émission. واش تدخل في لو prix d'émission. D'accord. Donc انا اسمع واش راح نحط 9 مليون بلس 3 مليون 200 الكابيتال القديم بلس لي ريزيرف. اتونسيون ندير 6 مليون، انا نحط واش 6 مليون. هنا سي با هنا كي تجي تشوف طلبه هنا سي ني با دو لا كونطابيلتي سي سي دو لا فينانس، باسكو كي تجي تشوف اصلا 6 مليون مازال ما دخلوش كاع الكابيتال صح، اون ا جوست ليبيري غير 25%. مي دو بوين دو فو فينانس هنا قلت بليك جي اوغمونتي الكابيتال تاعي ب 6 مليون صح. 6 مليون نحط لو بري ماشي بلا فالور نومينال. انا اكدت على هذه الملاحظه. دونك 6 مليون شحال ولا عندي م اكسيون؟ ولا عندي 7000 اكسيون. كان عندي 5000 زدت 2000 اكسيون صح. بيان شحال ولات عندي لا فالور انترينسيك طلبه؟ شحال ولات عندي 2600. شوفوا
تلاحظوا la valeur intrinsèque زادت par rapport ما قبل l'augmentation 2440 2600. واش معناه؟ معناه هنايا طلبه ولا شفتوا في لي كا اللي شفناهم من قبل لا شفيتوا انه لا فالور انترينسيك تنقص، وباش compenser les anciens actionnaires je leur ai accordé ce qu'on appelle le droit préférentiel de souscription باش وعلاه باش من كنوع من الترضيه داكور باش ما نخسروش باسكو هاد لوغمونطاسيون خلات لا فالور دو لاكسيون طاحت. دونك واش نديرو نقولو تيان باسكو طاحت لاكسيون انا نقول لك بلي لي زاكسيون اللي راهم داخلين نون با الدغوا يشرو دي زاكسيون غير ولا شراو عليه كان دروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون. فهاد لو كا طلبه القيمه تاع هاد لو دروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون ما عندهاش معنى باسكو لا فالور انترينسيك بالعكس هاد لوغمونطاسيون خلات لا فالور ريال دو لاكسيون راح تزيد. معناه هنا ما يكونش عنده معنى هاد لو دروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون سكي علاش باسكو لي زاكسيونير القدم ينون با ايتي ليزي. معناه ما عنده ما يبيع لي زاكسيونير جدد باش يقدر هاد لاكسيونير جديد يشري دي زاكسيون. دونك هنا لاكسيونير جديد عنده الحريه انه يشري دي زاكسيون جدد بلا ما يجوز على لي زاكسيونير جدد لي زاكسيونير القدم ويشري عليهم سكون ابل لو دروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون. معناه هنا كخلاصه ان لو دروا بريفيرونسيال لو دي بي اس اللي كنا تكلمنا عليه في دوطخ فيديو لو دروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون يكون عنده معنى واذا كانت لا فالور انترينسيك دو لاكسيون نقصت من ابري لوغمونطاسيون دو كابيتال سكي ني با لو كا ici هنا كنت تلاحظوا انه زادت. دونك هنا يسقط هذا الحق. اوكي طلبه دونك لو بوت تاع هذه في الحقيقه سيتي l'enregistrement comptable نتاع l'augmentation de capital avec libération partielle. ولكن كي جات هاد لو كا قلت نزيد نقول لكم بلي كي تكون لا فالور تنقص دونك لو دروا هذاك دروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون ينقص. دونك فوالا طلبه دونك هذه فوالا بور لا فيديو دوجوردي فوالا بور لابليكاسيون هذه على l'augmentation avec libération partielle. بون الا كانوا كاينين دوطخ ابليكاسيون راني نزيدهم الا بانوا لي افكار اخرى راني نزيدهم سينو حتى لهذا الحد رانا شفنا افكار كبيره افكار كثيره يعني با مال جيدي بارابور لوغمونطاسيون دو كابيتال بلا troisième modalité qui est incorporation qui est augmentation de capital avec apport en numéraire. Donc نتلاقاو ان شاء الله في d'autres vidéos pour voir la dernière modalité d'augmentation de capital. في النهايه لكم بالتوفيق ان شاء الله لكم كامل والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.